تتواصل بمدينة فاس بوتيرة متسارعة أشغال إعادة بناء وتهيئة ملعب الحسن الثاني، حيث كما كنشوفوا من خلال الصور بدأ الورش كي ياخذ الملامح ديالو الجديدة مع بروج أجزاء ديال المدرجات الجديدة. وأكيد هذا المشهد كيعكس واحد الانتقال ديال المشروع من مرحلة يعني تدريجية، مرحلة الأشغال الأولية، إلى مرحلة بناء مكونات الرئيسية للملعب. ويأتي هذا الورش في إطار إعادة تأهيل شاملة لملعب الحسن الثاني، أحد أقدم وأبرز الملاعب بمدينة فاس، بهدف تحويله إلى منشأة رياضية أكثر حداثة واستجابة لمتطلبات استقبال المباريات والجماهير في ظروف أفضل. ومن بين أبرز التغييرات المرتقبة في المشروع الرفع من الطاقة الاستيعابية للملعب إلى حوالي 18,000 متفرج وفق المعطيات اللي أكيد متداولة، مع إعادة تصميم مدرجات وتطويرها بما يسمح بتحسين رؤية الجماهير وتقريبها من أرضية الملعب. كما تتضمن التصورات المتداولة للمشروع تحديثا شاملا لمرافق الملعب، بما في ذلك فضاءات مخصصة للإعلام ومقصورات للضيافة ومنصة شرفية، إلى جانب تجهيزات حديثة مرتبطة باستقبال الجماهير والفرق. وحسب التصاميم والمعطيات المتداولة فإنه التصميم الجديد كيرمي إلى التخلي عن حلبة ألعاب القوى، مما يجعل المدرجات أقرب إلى أرضية الملعب، وهو توجه سبق اعتماده في عدد من الملاعب المغربية الحديثة. وتبلغ الكلفة الإجمالية المعلنة لمشروع إعادة بناء ملاعب حسن الثاني حوالي 400 مليون درهم، وفق اتفاقية الشراكة اللي صادق عليها مجلس جامعة فاس خلال الدورة ديالو الاستثنائية. وكذلك هذا التمويل ديال هذا الملعب كما سبق نشرنا فهو تمويل عدة أطراف، من بينها جامعة فاس بحوالي 40 مليون ديال الدرهم، وجهة فاس مكناس ب 100 مليون درهم، والجامعة الملكية المغربية لكرة القدم 100 مليون درهم، إضافة إلى 150 مليون درهم من وزارة التربية الوطنية والتعليم الأولي والرياضة. ملعب الحسن الثاني بالنسبة لساكنة فاس هو معلمة تاريخية ظلت لسنوات فضاء لاحتضان مباريات المغرب الفاسي والوداد الفاسي، إلى جانب مباريات المنتخبات الوطنية بمختلف الفئات ديالها. المشروع الحالي يتجاوز منطق الصيانة والإصلاحات الجزئية، ويتجه نحو إعادة بناء شاملة تمنح الملعب هوية جديدة وتجهيزات أكثر حداثة. وبينما تتابع ساكنة فاس تطورات هذا الورش، تترقب الجماهير أن يتحول الملعب التاريخي من جديد إلى فضاء قادر على احتضان مباريات كبرى، وأن يستعيد مكانته ضمن الخريطة الرياضية للمدينة في حلة عصرية بهية.